في ظل ابن هاشم زعيم المكاني، ملك ملك شعبه بحبه وهو ساد في مملكة، والشعب فيها امتفاني عبد الله الثاني زعيم أمة الضاد، وكل العرب في حبه أهدت أغاني الهاشمي اللي نذر نفسه وساد، الهاشمي اللي نذر نفسه وساد، ولجل الوطن حقق جميع ألماني، والشعب يهتف باسمه بكل الأعياد قصايد فيها جزيل المعاني، ولي عهد القائد أمير الأمجاد أميرنا الحسين بالعز باني، فيها الطموح يعانق أفلاك وشهاد، ذخر البلد فخر الوطن والمكاني، والله يحفظ الهاشميين أسياد على العرب في كل وقت وزماني. ويا مرحبا حييت يا نسل الأجواد، ترحيب بالهيل والزعفراني، ترحيب ترقى على رؤوس الأشهاد مزخرفة في نادرات المعاني. وانته يا أبو منصور يا راع الأمجاد، الله يعزك يا رفيع المكاني يا صاحب الوقفات، الله على الحفظ بس، يا صاحب الوقفات يا مطعم الزاد، يا أجودي يا حكيم البياني، يا شبه قرناس خضب كفه وصاد، جزل العلوم الغانمة في ثواني، من لابتن للمرجلة دوم رواد، وتاريخهم معروف عبر الزماني، بني صخر بني صخر شوف كفهم بالفخر جاد، وصغيرهم في فزعته ديدماني، يا قايد للطيب العز معتاد، شيخ يمينه للكرم ما تواني سوالف، يا صاحب الوقفات يا مطعم الزاد، يا أجودي يا حكيم البياني، يا شبه قرناس خضب كفه وصاد، جزل العلوم الغانمة في ثواني، من لابتن للمرجلة دوم رواد، وتاريخهم معروف عبر الزماني، بني صخر بني صخر شوف كفهم بالفخر جاد، وصغيرهم في فزعته ديدماني، يا قايد للطيب العز معتاد، شيخ يمينه للكرم ما تواني سوالف، يقول ارقى سنود ولو طريقك طويلة، ويغنيك عن بعض الدروب أرصفتها، وازهم على اللي للحمولة الثقيلة اللي تشيل ارتابها وامتعتها، اللي يفعوله مثل سحب مسيلة لمرتي ديرتن أخضرتها، ولا يغرك كل غيمة تخيلة حتى لو إن البرق يلعج تحتها، وكل حسب ميكيل يتيه كيلة، والطيب قلعة عز للي نحتها، ولا الرخوم اللي يفعوله هزيلة باسر قواربهم تطيح أشرعتها، والقايلة يغنيك عنها مقيلة، والليل فسحة للعقول وسعتها، وأهل النخل ربيع قلبه نخيلة، تهيم في سيقانها وعذقتها، وراع النياق اللي نياقه دليلة، عندها خير من المدن درهمتها، في خايع قفر قبل كل ميلة، للشمس وطراف العصر زخرفتها، هذا هوى قلبه وهذا سبيله، ولا هك الهم البشر واقنعتها، يرقى على رؤوس الرجوم الطويلة، ونياقها العشرين ترعى تحتها، ولا انت يلي مسكنتك الفضيلة، يمناك لو يمناي جت صافحتها، لقطع يميني والليالي كفيلة في قطعها، لو يوم هي لامستها، لكن نصيحة واعتبرها وسيلة، تعطيك من خير الحياة أمثلتها، اما تواجه السيوف الصقيلة، عش الحياة بصمت ولا انت متها سوالم. أقول يا نجمة الروح متنا نحتري مابت،
لكننا لو لقينا حي ما متنا، وقف بنا مستحيل بفرصة اعتابت، لكنها ياهي تغاضت ياهي أعمتنا. واليامتها والبيارق تفرض غيابت، بعزومنا البيض يوم البيض نادتنا. صغيلنا اليوم كان الأمس ينتابت، حنا شجر خير ناره طول قامتنا، ونحاول الغير يمت وادرك غضابت. قولي له إن المعزة هي معزتنا، وإن طلاقة شجاعة تنشي يسرابت، واكمل حرارة للمواقف بالفخر جتنا. حنا عذاب العدوة لنفتح بابت، حنا قراح المراجل عين تسقتنا. حنا تقاطيع وجهك تشهد انسابت، بنا عناوين مجدك من بدايتنا. عصرت يا المجد كل المجد واغتابت، قلنة الحق يوم الذنب عيشتنا، وبنة افعال وان الموت مقضابت، دون الصلاتين يوم العيش غايتنا. حنا مساحات كبرت فيت واسبابت، ما احنا مساحات للقطعان داستنا. ناقف ناقف بني عم نضرب عند مضرابت، ناقف مع الحق والتوحيد أمتنا. نبقى على العهد لسمت وأقرب القابت، حمر النواظر نموت العين ديرتنا، حمر النواظر نموت العين ديرتنا. بني صخر مد والتاريخ مرقابت، كنتي ولا زال علمت فوق هامتنا. يا عزة الراس والله ما انكسر نابت، نبقى سيوف بيدينت لو هي ردتنا. لو هي موازين عام الفيل واسبابت، تخفي عن العين كسرة عين ماستنا. يا هي على القلب ترتي حفنة ترابت، وابعد عناوين بين اسطور فاتتنا. عصرت يا المجد كل المجد واغتابت، قلنة الحق يوم الذنب عيشتنا، وبنة افعال وان الموت مقضابت، دون الصلاتين يوم العيش غايتنا. مدري فلسطين، مدري فلسطين ولا الكوفة هولابت، مدري تحنين ولا اسرارت أدمتنا. نكشف عن القلب دون حدود من جابت، ولا انتدارك يمين قدام حاجتنا. لكن لو الروح بيد الموت لهدابت، لبني مع الموت قصة عيش هقوتنا. نبقى لبو حسين مثل السيف وانصابت، وعهود الأجداد مثل أمجاد قادتنا. وانتي لو الليل يكسي قامت كتابت، شعي على كل صفحة وسطها بتنا. وادعي يتيمة صغيرة دقت أبوابت، وارمي عليها سلامة عدنا فتنا. ونهاية الروح ونهاية الروح ونهاية الروح لقبل موتنا متنا. وسلامتكم. صح لسانك. صح. بداية نبارك لأبو منصور فرحه، فرحنا كلنا حقيقة، الفرح للجميع. بارك للعريس سلامة، ونقول له كما يقول الرسول اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهم بخير. بالنسبة للقصيد حنا ما كنا محضرين للمناسبة، فالشيخ طلب مني قصيدة البدو. هذا قصيدة البدو في شاعر يقول يا مل قلب، في شاعر يقول يا محلى شبة النار يا سعود برض خلا والذيب، تسمع عويله ما هم من يحس المغنين والعود، ولا شاقني بنتنا تنقض جذير. حاولت أنا محاولة ما هي قصيدة، أقول يا مل قلب كل الأيام ملهود، ومن ضيزة الأيام واعز تيله، يكفخ كما طير تكسر له عضو، شاف الحباري في هذيته الدبيله، وده بهن مار القدر صار محدود، وانجى القدر مضل باليد حيله، وعيني اللي تن في جفنها عود، تذرف دموع من المحاجر هميله، تبكي على وقت مضى مع اهل الذود. يوم البدو تنزل وترمي رحيله، بيضة زفرية عشبها زود، ريح الخزامة واليهق تشتهي له، وتلقى على الغدران دوار وورود، والكل صدر يوم روى صميل. تلقى على الغدران دوار وورود، والكل صدر يوم روى صميل. صدر على بيت مشرع ومشدود، حفر النقرة ثم سوى نثيله، وجاب الحطب حطه على النار ماقود، واضرم به الشيحة ويطرق شليله، لما جدت نار الغضى زاده وقود، وحط الركابة فوق نار صجيل. وجاب دلال اللي ورثهن عن العود، قدر لهن ماهن
يعرف الوسيلة وحمس لهم طبخة من البن به زوج كثيرة ما هي عليهن جليلة دقها بنجر الأضبة حسها رعود بسحاب تنهلت على الأرض سيلة ويوم قرضت زله على هون يسعود وخلط له قرنفل أزياده الهيلة وحطه على جمر الغضاء تقرض بزود ثم فقى تركد ويصفي حصيلة صرف الدلة صبها الربع نفود وتشايم وكل وجيها الفضيلة كلن يعديها على ذاك يسعود زود احترام الرجال الجليلة وقام المعزب للغنم راعي الجود ما هو ردي الغانم ينتبي له جاب الذبيحة حايلا ما حسب زود ومن دمها حن رتابة الأصيلة وتعلل في هرجة كلها فوت كلن يعد عن الهروج الجزيلة هاك رجال اللي تقل عد مارود عد قراح ولا يسمى ثميلة عسالهم حبل الرخدو ممدود يستاهلونه تاس بين النفيلة ما هم رجال اليوم حاسد ومحسود وكلن يشوف انهم جد جميلة ما احترامنا طبعا لرجال اليوم ما هم رجال اليوم حاسد ومحسود وكلن يشوف انه مجدي جبيله وش عنده من المال وش عنده نقود وان جاب الراتب صار بيده الحليله وان جيت يمه زين لك ما هو موجود بلك على الدوام باكر تجيله وهو يدري انك جاي للبيت مقصود كبر ردي حشا من عندي كبر ردي بالعون ما ينعني له عسى من مثله طيلة الوقت مقرود ليت السعادة دوم ما تستوي له يضر رزقه طيلة الوقت محدود عايش ذليل بين كل الجبيلة ولذكرني ماضي الوقت محمود يشكي علي الحال وانا اشتكي له يقول محلى شبة النار يسعود برضا خلا واللي بتسمع عويله ما هم من يحس المغنين والعود ولا شاقني بنت تنقض جديلة هذا مناه وكل ما قال ماكوت شفه على عيشة مع البدو ليلة وأنا معه وجلي على البدو يسعود لله أقبل رقبت راس الطويل سلامتكم الجميع.